السلام عليكم. شوفوا، انا كاينه في السبيطار، اكيد غتكونوا فهمتوا بلي انا عندي اخبار زوينه. انا ما اسمحوا لي بعدا ما بنتش ملي هبط هشام الانعاش، ولكن قلت لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، حتى واحد ما خاصو. جيت باش نبشركم بالخير، بشارة جاتني من عند الله سبحانه وتعالى. انا كاينه دابا في السبيطار. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا، سيدنا الاب ديالنا لبى النداء ديالي. شوفوا والو الدموع، اوهوي صافي بركة من البكا. الرحمة ديال سيدي ربي نزلت علينا. سيدنا الله ينصرو لبى النداء ديالنا، وغادي يهز هشام وغادي يمشي هشام يكمل العلاج ديالو برا المغرب. اش تنقول لكم؟ تنقول لكم باللي هشام شعلة امل لجميع مرضى السرطان. وهزوا عافاكم، وهاد la vidéo خدامه، هزوا كفوفكم للسما. يا ربي يا ربي يسر ولا تعسر، يا ربي يسر ولا تعسر. مازال ما درت حتى شي حاجة.